خواني مين بيحب ارشينال؟ مين بيحب ارشينال؟ لك حضن يا عيوني، يا حضن يا عيوني يا قلبي، لك بعد جمال القمر ما بان. ارحب يا قليبي، ارحب يا تاج راشي. انا بشجع ميسي. ميسي؟ ايه، حتى جبت طقم كامل الي ولاولادي امبارح لكلياتنا. اسكتي اسكتي لا تفضحينا، لك جبناها ريال مدريد ما هو برشلونه. قولي كريستيانو رونالدو. رونالدو. ايوه تقولي ميسي، ميسي ايمت كان مع ريال مدريد؟ هلا تفضحينا عنا، اسكتي. ايه انت ابو عبدو بتشجعها، طب انا بشجع ميسي، ايش بدك؟ لك ميسي، ميسي ما هو ريال مدريد اللي جبتيه انت، ريال مدريد. لا ما هو ريال. والله ريال مدريد انت جبتيه. خلص خلص رونالدو لعيونك، لك حيكو حيكو حي ميسي. ولا تنطيري لوري روني تنطيري لسه ميسي. بتعرفي انا بعرف العب طابه اكثر من ميسي. انا بعرف العب طابه اكثر منك ومن ميسي. تجرب؟ ايش رايك شي نهار بعد؟ والله عشينا بس نستأجر الملعب. لحط البوزه، لحط البوزه بمناخيرك. ابو عبدو نستأجر الملعب وانا واولادك بننزل ضدك. لك لا هون هون نجيب. ليش هون هون ما بيرتعبوا؟ لك الله يسعد لي اياكم، اهلا وسهلا بكم جميعا. لك شكرا شامو، شكرا والله، شكرا للجميع خوالي، الله يعزكم. صار لنا يومين مو فاتحين، بس اعطوني تكبيس على الشاشه و share. ايه غوالي مع بعض، الله يسعدك. الله يعزكم والله، الله يعزكم. لك احلى عالم. لك شكرا ميما. يا شو هالنظارات؟ على ثيابي كمان. شو هالنظارات الشمسية؟ نظارات شمسية حلوة يسعد قلبك، الله يعزك يا ميما. على سيرة النظارات الشمسية، بعد وين نظاراتي؟ قايم لك هن، قايم لك هن. لك حيكم حي، حيكم حي والله، حيكم حي والله. اهلا وسهلا بالجميع، يا ميت السلامة، يا ميت السلامة. لك حيكم منقولي. انا منقولي؟ مع عبدو انا ما باخذ حكيك تنطري، مع عبدو انا منقولي. لا ابو عبدو ما له منقولي، ابو عبدو قمر العالم كله. شيخ الشباب، شيخ شيخ الشباب. ايه ايه. لك وانت شت النساء. إيه. اذا انا شيخ الشباب انت شت النساء. ولو سمحتوا ها guys please لا حدا يلعب ابو عبدو منقولي. ام ايش؟ ام ايش انت اللي حاطه علم السويد؟ ام ايش حاطه علم السويد؟ والله العظيم زعلان منك يا قنطيريه، زعلان منك علي الحلال، زعلان منكم. لك حيكم حي والله. ليش ايش عملت لك البنت؟ انت ايش لك علاقه؟ إيه. هيك بدون سبب بدك تزعل؟ ايه خلص انا زلمه بدي ازعل، ما بصير ازعل. لك هاي، لك هايات، يا اهلا وسهلا والله، يا اهلا وسهلا. ايه يلا غوالي. ام عبدو تعالي نبلش بالطبخه لاني ابو عبدو. ابو عبدو بس في لك شك ام ايش يسعد دينك يا ام ايش؟ ايه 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 بيضي بيضية بيضية شوي، ايش بك ام ايش؟ زدت لك شنب ها؟ ايه مقبول منا الشنب، مقبول. نقلها شو؟ نقلها ابو عبدو، والله العظيم بدي تمنع الك انت كمان، بدي تمنع الك. خلص قلت له انت جينة الشباب كلها. لك ارحب ابن كوباني وهربتي وعراشي الكراد وعجة الكراد، ارحبوا جميعا. يلا ابو عبدو تعالي، والله العظيم ابو عبدو جوعان، او ابو عبدو جوعان ولازم ياكل هلا. ابو عبدو طيب مو امبارح اكلته طعميتك وشربتك كوكتيل عسل؟ ايه ايه عم والله العظيم ابو عبدو كريمه اقسم بالله. امبارحه طعميته مشاوي وشربته كوكتيل على حسابي. الله يخليكم لبعضك، الله يسلمك هاروت يا عيوني. من فوق يعني. ايوه وشربتني كوكتيل، اوه علي الحلال. بس يعني ما تصدقوها، نتشت لي المصاري من جيبي وقالت لي عزمتك، يعني من دهنه شقشق له، من دهنه بشقشق له. ابو عبدو تحكي كردي لك انا غير الهربجي ما بعرف، غير الهربجي ما بعرف. لك إيه حيكم حي. حبيبتي رجعنا. حيكم حي، يسعد دينكم، لك يسعد دينكم. حلوة الصلحة، ايه الحمد لله تصالحنا والله لم شملنا، وعن جد يا جماعة تبين معنا ايش سبب المشاكل، الحمد لله. ايه والله خوالي انا في قصة صايرة معي بس ما راح احكيها على البث، بعد بعد بتسمعوني فيها طول حياتي لاني بعرفكم كنت حاطة عدسات. ايه لك نحن ما نحتاج عدسات، ما نحن من الله خلقنا معدسين. ايه انا صايرة معي قصة بس ما رايكم اياها لاني بعرف اذا قلت لكم اياها بدكم تشرحوني. دير بالك ابو عبدو قال اذا بدك تفضح حالك احكي على التيك توك، والله ليروحوا يزرعوها مو بس عنا باللايفات كلها كمان. ايه والله بقى.